مالك. بصي يا ياسين، لما بلاقي ولد بقول له وعايزه اعرف اسمه وانا ما اعرفش اسمه، بقول له انت اسمك ايه؟ بقول له ايه؟ انت اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ برافو عليك. اما لو بنت بقول لها ايه؟ انتي اسمك ايه؟ ياسين. لا انت ولدي، بقول لك انت اسمك ايه؟ ياسين. هتقول انا ياسين، هتقول انا ياسين هشام. برافو عليك. احنا بنتكلم دلوقتي، احنا بنتكلم عربي صح؟ يبقى هتقول انا ياسين هشام. هتقول انا ايه؟ ياسين هشام. طب انت بتسأل حد لو هو ولد هتسأله تقول له ايه؟ انت تعرف الولد ده اسمه ايه؟ لا ما تعرفش، يبقى اسأله هتقول له ايه؟ انت اسمك ايه؟ قول له انت. لا انت اللي بتسأله، يلا قول له انت اسمك ايه؟ هيرد عليك يقول لك انا ايه بقى؟ هيرد عليك يقول لك اسمه. ماشي؟ طيب لو بنت سنة استنيه. انت تكلم بنت دلوقتي، انا بنت صح؟ تقول لي استنيه. عمر. عمر، اهلا وسهلا يا عمر. طيب البنت دي انا معرفش اسمها ايه، يلا اسالها ياسين. قول لها اسمك ايه؟ قول لها انتي اسمك ايه؟ وهي بقى ترد عليك وتقول لك هي اسمها ايه. وممكن كمان تقول انت مين؟ سنة ممكن تقول له ممكن لو تقول له انت مين؟ ممكن كمان زيارة. ماشي. يارا ولا لارا؟ لارا. لارا. طيب هنا الولد ممكن اساله كمان، اقول له انت مين؟ أنا بوي. ماشي. وممكن